سلام البنات، اليوم عندنا غريبة البلدية. عندنا في المقادير 400 غرام ديال الطحين، ما كاملش نص كيلو. عندنا 125 غرام ديال النوا ديال الكركاع مطحون كاس، شوية د الملح، بغيتو تعوضوها باللوز او الجنجلان اللي عجبكم، معلقه ديال القرفه، جوج كيسان ديال الزيت، كاس ونص ديال سنيده، خمارة ونص ديال الخميره د الحلوة. غنجمعوا هاد المقادير غتعطينا عجينه لينه، ثم غادي نكوروها وغادي نديروها في الطبسيل بعد ما نديرو papier sulfurisé باش ما تلصقش لينا، وندخلوها للفران على درجه 175 درجه، وغادي نخليوها حتى تحمر من الفوق ومن التحت وتشقق. وها الحلوة ديالنا موجودة بالصحة والراحة.